عسلامة، مرحبا بكم على شان يوتيوب لا فالور ابسولو، شان فيه دي فيديو مواد علمية ولا مواد أخرى. فيديو متاعنا اليوم إن شاء الله باش يكون موجه للتلامذة مستوى بكالوريا، نتمنى لهم النجاح والتوفيق. باش نصلحوا فيه ليكزرسيس نوميرو 1 دو لا سيسيون دو كونترول باك 2011. لي زينونسي دو ليكزرسيس لهنا سوا اف لا فونكسيون ديفيني سور لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني par l'intégrale entre 1 et x cosinus carré t sur t d de t. Là, on va intégrer par rapport à t. On va répondre par vrai ou faux chacune des affirmations suivantes, avec justification. L'affirmation l'oula, pour tout x supérieur à 0, f' de x supérieur ou égal à 0. L'affirmation est vraie. علاش vraie خاطر si on pose الفونكسيون داخلاني في وسط الانتجرال هذه باش نسموها جي. فونكسيون جي هذه هي continue sur l'intervalle 0 plus l'infini ouvert باش ما تصيرليش مشكلة لهنا في الدينوميناتور. وكما نلاحظ لهنا عندي لو بوان 1 موجود في الانترفال نتاعي 0 بلس لانفيني. علاش خديت لو بوان 1 خاطر اذا كان الفونكسيون اف هذه هي البريميتيف دو لا فونكسيون جي الور الاف سانيل اون 1. كيفاش سانيل اون 1؟ اذا كان باش نبدل هنا الاكس بار 1 سوبوزون باش نحسب اف دو 1 باش تولي الانتجرال اونتر 1 et 1. الانتجرال اونتر 1 et 1 دو سيت فونكسيون va nous donner 0. هذاك علاش الاف هي البريميتيف دو لا فونكسيون جي كي سانيل اون 1. واذا كان سانيل اون 1 لهنا باش تعطيني اف بريم دو اكس اللي هي اف بريم دو اكس باش تولي لي هي كوس كاري اكس سور اكس اللي هو سوبريور و ايكال 0 خاطر الاكس سوبريور و ايكال 0 ستريكتومون سوبريور à 0 الاكس والكوس كاري دو اكس اي توجور بوزيتيف دونك الاف بريم اي سوبريور او ايكال 0. هذيك علاش لافيرماسيون الاولى نتاعنا صحيحه. باهي نتعدوا للكيستيون الثاني. لافيرماسيون الثانيه نفس الدوني من الاول فونكسيون اف ديفيني بار انتجرال بور توت اكس ستريكتومون سوبريور à 0 معناها اكس في الانترفال معناها في الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف دو اكس سوبريور او ايكال 0. هنا شنو نلاحظ؟ يلزمني نعمل كل الكونتر اكزومبل. لأن نلاحظ من الآن حتى للإكس، من الآن حتى للإكس وأنا عندي من 0 لبلوس لانفيني، معناها إذا كان باش ناخذ عدد أقل من الآن باش تولي لي من الآن للعدد هذاك. إذا كان باش معناها تقلب لهنا تولي مثلا بار إكزومبل ان دومي. من الآن الان دومي هو نتاع الفونكسيون هذيا الانتجرال باش يولي موان الانتجرال اونتر ان دومي الان ديما من الصغير للكبير وهذه بوزيتيف دونك باش تولي لي فونكسيون اف اي نيجاتيف. دونك لافيرماسيون الثانيه غالطه فو كار بور اكس كما قلنا من الاول هنا موجوده اونتر 0 و 1 باش تعطيني كونتر للافيرماسيون نتاعي باش تعطيني الفونكسيون جي الفونكسيون اف لهنا هي نيجاتيف في الزيرو للان باش تولي نيجاتيف. دونك هذيك علاش لافيرماسيون اي فوس. نتعدوا لافيرماسيون الثالثه والاخرى نفس les données من هنا fonction f définie par l'intégrale entre 1 et x de cosinus carré t sur t de t f de 2 est inférieur ou égal à log de 2. هذه صحيحة ولا غلطة؟ هنا إذا كان شفنا اللوج ساعة يلزمني نفهم مادام fonction f est définie par un intégral f de 2 باش نحسبها باش نبدل x ب 2 باش تولي لي الانتجرال entre 1 et 2 de cos carré t sur t d de t. لهنا اللوج منين باش يجيني اللوج دو 2؟ يلزمني لهنا خاطر نعرف اللي اللوج هو البريميتيف دو 1 sur t. log de t هي le primitif de 1 sur t. معليش خاطر إذا كان on va dériver log de t باش يعطيني 1 sur t. دونك لهنا نخمم شوي هذايا ابري لو كالكول باش تعطيني تجيني صحيحة. علاش؟ خاطر الكوس كاري ديما أصغر من 1. إذا كان باش نقسم sur t دي دو كوتي من هنا t بوزيتيف معناها كان باش نضرب فوق 1 sur t باش تبقى نفس السيني تاع لينيغاليتي باش يجيني كوس كاري تي سور تي انفيريور ايكال 1 سور تي. من بعد اون فا ابليكي لانتيغرال باش تعطيني شنو اذا كان باش نحط لهنا اف دو 2 باش تعطيني لانتيغرال اونتر 1 et 2 دو كوس كاري تي سور تي دي تي
انفيريور و ايكال كيف كيف الانتجرال نخلو نفس لي بورن نتاع الانتجرال من 1 ل 2 دو 1 sur t d de t. هذه البريميتيف نتاع 1 sur t هو log de t. باش نعملو on va appliquer sur les deux bornes. بعد تديني log de t entre 2 et 1 اللي هو log de 2 moins log de 1. log de 1 égale à 0 خاطر لوغاريتم n'est plus rien et s'annule en 1. donc تجيني égale à log de 2. donc finalement باش تجيني f de 2 هذه اللي هي l'intégrale entre 1 et 2 de cos carré t sur t d de t. هذه هي l'expression de la fonction f définie par l'intégrale inférieur ou égal à l'intégrale entre 1 et 2 de 1 sur t d de t لهنا في الانيغاليتي نتاعي. هذا كي حسبناه عطانا log de 2. donc l'affirmation هذه هي صحيحة.